السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو السابق شفنا livre journal، وفي هذا الفيديو غادي نتعرفوا على ال grand livre. Un grand livre est composé de l'ensemble des comptes de l'entreprise qui figurent au journal. Il est utilisé en comptabilité pour l'ouverture et le suivi des comptes. اذا ال grand livre هو مجموعة من les comptes اللي عندنا في livre journal، وكيكون مرتب من ال classe 1 ب les comptes ديالو جميع، ثم les comptes ديال ال classe 2 يعني ديال l'actif immobilisé، وبهكا كنبقاو نحطو جميع les comptes بالترتيب ديالهم، وكنكملو les comptes ديال ال classe 3 و les comptes ديال ال classe 4 passif circulant و les comptes ديال trésorerie actif و les comptes ديال trésorerie passif و les comptes ديال ال classe 6 و les comptes ديال ال classe 7. لكن السؤال هو شنو غادي نستافد من هاد ال grand livre؟ ال grand livre كيتميز بمجموعه من الخاصيات وكيعطيني مجموعة ديال المعلومات. اولا في ال grand livre كنلقى جميع les comptes مرتبين بالترتيب ديال ال plan comptable. الخاصية الثانية انه فاش كنبغي نراجع واحد ال compte معين كنلقى فيه جميع المعلومات، وهاد المعلومات هما اولا كيعطيني ال solde initial وكيعطيني les transactions، يعني دوك les mouvements اللي دازو من داك ال compte، واهم حاجة كنلقى فيها هو ال solde. ال solde كيكون يا اما solde débiteur او لا solde créditeur. نشوفوا مثال، مثلا انا باغي نراجع ال compte caisse، نشوف ياك ما نسيت او لا زدت شي opération، او لا فاش كنبغي نتاكد واش ال solde اللي عندي في ال compte caisse في la comptabilité هو اللي عندي réellement. اذا كنمشي لل compte caisse في ال grand livre وكندير la vérification ديالي. عندي ال compte caisse ديالي وبال débit او الكريدي ديالو. Donc في ال grand livre كنلقى solde initial، مثلا عندي solde initial ب 10000 درهم، وعندي les mouvements اللي دازو من la caisse كيكونوا ب la date ديالهم وب les montants. كيكون عندي مجموعة ديال les opérations اللي دازو او les mouvements اللي دازو من la caisse، واهم حاجة واللي هو ال solde. وفي هذه الحالة هذه عندي ال solde débiteur. Donc ال grand livre كيعطيني هاد الخاصيات. بالنسبة لل solde initial فكنجيبو من ال bilan، وبالنسبة les mouvements يعني هاد les opérations اللي عندي في la caisse كنجيبوهم من livre journal ديالي، وبالنسبة لل solde débiteur فكن calculer. وهذا الشيء كيطبق على جميع les comptes اللي عندي في ال bilan وفي ال journal. نشوفوا واحد l'application. بالنسبة لهذا ال journal فهو اللي خدمنا فاش في الفيديو السابق فاش شرحنا livre journal، وهو علاش غادي نطبقوا ال grand livre ديالنا. باش نقادو ال livre ديالنا قلنا كنمشيو من les comptes ديال ال classe 1 حتى les comptes ديال ال classe 7. Donc اولا غادي نحطو les comptes de la classe 1. بالنسبة لهاد ال classe 1 عندنا فيه ال compte الاول واللي هو بال numéro de compte 11 17 واللي هو ال capital social. وبالنسبة لل solde initial غيكون عندنا في الكريدي واللي هو 867 الف. اذا غيكون عندنا solde créditeur ديال 867 الف. ال compte الثاني هو emprunt auprès des établissements de crédit وبال numéro de compte 17 81، وغيكون عندنا solde initial بالقيمة ديال 800 ألف. إذا solde créditeur هو 800 ألف. وبهكا كنبقاو مستمرين وكنقادو جميع les comptes اللي عندنا ديال ال classe 2 او ال classe 3 ال classe 4 ال classe 5 ال classe 6 او ال classe 7. تنكملو ناخدو مثال اخر، مثلا ال compte ديال la banque. فبالنسبه la banque numéro de compte ديالو 51 41، وغيكون عندنا ال solde initial ديالنا هو 170 الف درهم. وبالنسبة les mouvements غادي نقلبوا في ال journal ديالنا فيما كان عندنا ال compte banque فكناخذوه وكنديرو وكنحطوه في ال compte schématique ديالنا. اذا عندنا la banque نهار 3 نوفمبر، donc 100 ألف غادي تكون عندنا في الكريدي. وعندنا عاوتاني la banque نهار 25، اذا غادي تكون عندنا 400 في ال crédit. Donc بهكا درنا ال solde initial ودرنا les mouvements اللي دازو عندنا من la banque، وبهكا غادي ن calculer يو ال solde ديالنا. وفي هذه الحالة هذه غيكون عندنا ال solde créditeur ديال. 270,400. وبهكا كنبقاو غاديين تنكملوا جميع les comptes اللي عندنا في ال livre journal ديالنا. اذا فاش كنكملوا جميع les comptes فكنلقاو livre journal ديالنا على هذا الشكل. بالنسبة les comptes de la classe 1 كنلقاو عندنا فيهم جوج ديال les comptes، ال capital و l'emprunt auprès des établissements de crédit. وبالنسبة les comptes de la classe 2 كنلقاو عندنا خمسة ديال les comptes اللي هما frais de constitution، fonds commercial، terrain، construction، matériel de transport. وفي ال classe 3 غادي نلقاو عندنا واحد ال compte اللي هو ديال ال client بال numéro de compte 3421. وبالنسبة les comptes de la classe 4 غادي نلقاو عندنا فيه واحد ال compte اللي هو ديال ال fournisseur. وبالنسبة لل compte 5 عندنا فيه جوج ديال les comptes اللي هو ديال la banque و ديال la caisse. ومثلا فاش كنجي كنبغي ندير la vérification مثلا ال compte ديال la banque من ال grand livre، كنعرف بانه ال solde initial ديالي هو 170 الف درهم. وبالنسبة les mouvements اللي كانوا عندي وسط العام، كانت عندي 100 الف، وكانت من بعد عندي l'opération الخامسة كانت عندي 400، و l'opération السادسة كانت عندي هي 30 الف. وبالنسبة la banque عندي solde débiteur ديال 39,600. Donc هذه معلومة جد مهمة اللي كيعطيها ليا ال grand livre. نكملوا ال grand livre ديالنا. وبالنسبة les comptes de la classe 6 كنلقاو عندنا ثلاثة ديال les comptes: achat de marchandises، services bancaires، pénalités et amendes fiscales. وبالنسبة لل classe 7 فكنلقاو واحد ال compte اللي هو vente de marchandises. Donc بهكا كنكون كملت جميع les comptes اللي عندي في ال bilan واللي عندي في ال journal. كخلاصة، اذا ال grand livre كنقادو من خلال les opérations اللي عندي في ال bilan واللي عندي في livre journal، وقلنا انه كيترتب بنفس الترتيب ديال ال plan comptable. وال livre journal عنده ميزة انني كنلقى فيه جميع les opérations اللي دارتهم l'entreprise مرتبين، وكيوضح ليا فيهم ال solde initial اللي كنجيبو من ال bilan، وعندي فيه جميع les transactions اللي خاصين بكل compte واللي كنجيبهم من livre journal، وفي الاخير كيعطيني ال solde ديال كل compte. وبهكا غادي نكونوا كملنا الفيديو ديالنا، وفي الفيديو الماجي غادي نتعرفوا على la balance.